والسلام عليكم الخوت الخواتات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، يلا عمرت بيجامتي. فيديو جديد ونهار جديد هذا، الحمد لله. ها؟ فيديو ماشي فيديو. بحال بحال، كي فيديو كي فيديو، بحال بحال. حنا كنتغداو، نشاركو معكم الغديوه. الحمد لله درنا تبارك الله واحد المهم السرديل، من داك السرديل اللي شوينا داك النهار باقي عندنا. ها نتوما السرديل، وكنشيط واحد شوية ديال الصوصيط. ها انت اي المهم، ها نتوما سردلات زوينات. تبارك الله فيهم الدروه وعلى الفران. وهذا الصوصيط حتى هو تبارك الله، شوفوا شوفوا، عندك تبان لي دعاء. شوفوا شوفوا شوفوا، وواحد الطبسيل ديال اللوبيا وشليضه، وانا كندير عصير. انا كندير العصير ياك دعاء؟ انا ياك؟ لا. شكون دارو؟ انا اللي تعذبت عليك. ها؟ انا اللي تعذبت عليك. بغيت نقول كيدير كاع العصير بوحدي، قلت انا درت العصير. ايوا هادشي اللي كاين الخوت، كنشارك معكم الماكلة اللي كناكل، يعني راه ما دايرة لا ريجيم لا والو، كلات شي طيب صحي الحمد لله. دعاء وين دعاء؟ كتعاودي. شوفوا فيا. لا ما كنشوفك حد، اي فين ما دي يدك. نديرو هاد الطبسيل هنا. اختي هذا حطيه حدايا، هذا هنا. اي طبسيل سخون ديال اللوبيا هنا، طبسيل حامي صافي هكا. وزدتي سميتو. زعما كناكلو هذا واش كناكلو عجبني السرديل. لا هذا الصوصيط. لا، عجبني. حتى السرديل وفيه البصله. كانت فيه البصله تبارك الله زوين، طيب في الفران كي جاك دعاء؟ زوين. واللوبيا زوين. وصلنا المشاهدين، لا باش كنمشي اليوم. Hello, hello. Comment vas-tu? Ça va. Les enfants, ça va. ضحكتيني بديك الآلة ديال قبيلة. الحمد لله. عندك الجهد درت. عندك الجهد درت. وهي دابا راني جالسة ساليت اللايف ها البلايصة، ولا جالسة باش ناكل ونرجع عظامي كاع مهرسين قسما بالله. الله يعطينا الصبر وصافي والقوة من عنده، والله يشافي الجميع. شي اللي نقولو دابا انت ما كانش عندك مع الصوصيط، ودابا انت اللي واكل الصوصيط. لا لا عجبني كاع، كنت كنكرهها. انا دابا ما فهمتش. وزكا يخلي خواتاتك ويلي على الشيطان. وحده خلي لها جوج لواحد بلاتي. كتعرف جوج لواحد. ايوا زكاي خلي لخوك حتى هو. او ويلي بنت امي بنت. ولا بنتي مالكي؟ حيت هاد اللقطة حيدها. لا بنت وشي. كل السردين، كل السردين بعدا ولا ولا خلي الصوصات. ما ناكلوش السردين. كنت كنبغي السردين ما بقاش وليت كنكره. علاه؟ وهلا كنت كنكره واش كنبغي. بالمقلوب. لا، ما كيعجبنيش. ما بقاش كيعجبني. يا تخمن. درت واحد الفيديو يا اخوان نعيش في فرنسا. ما بغاش يتحط ليا، ما عرفتش علاش. كنت غادي مسافرة وفيديو زوين والله العظيم ما بغيت يتحط، كنحطو كتبان فيه البيوضه. خوتي سمحوا لي على هاد الزغبات اللي عندي راه ما كيزغاوش. لا اله الا الله. يلا زيد. لا. على نفس المعلقة غناكل بها. دعاء. غادي نموت. كتحبيني؟ نحبك. بصح. انا. قداش؟ قد البحر. شو وين كتحبي؟ حداتي شحال؟ لا لا، شو كتحبي باباك ولا انا؟ انا بجوجكم. لا لا تكوني بزاف بصح، أنا بصح، بصراحة. بجوجكم. صراحة. لا بجوجكم. صح. صح. وباك تيبغيني ولا لا؟ بيني وبينك كيبغيكش. ربي. كيبغيكش. وي. كيكرهك. هي كيبغي شي وحده العفريت. غير ضاحكين. شي نهار بقاي سيري معاه وتصنتي. صافي. دير بحال كتلعبي مرة مرة تجي عليه، راه ديما يجيب معاه كاميرا. ها كاميرا. نعرفوا واش كيبغيني بصح ولا كذوب، حيت بزاف ديال الرجالة تيقولوا كنبغيك، راه ما تيبغيونا ما والو، راه حنا اللي كنبغيوهم الله يهديهم. انا هو كيبغيك. بصح. عاش هو واقف معاك من مدة السنوات، عاش ها هو. يعني كيبغيك، كون خلاك وما كيبغيكش، ولكن بقى معاك. بصح. دير. كون دابا لاحني وخلاني وقال لي انت مريضه واش بغيناك، اش غديري انت؟ نجيب الخصوص. هذا خاصك نقتلو. لكن ماشي بابا، هذا شي حد اخر، لكن خلاك نقتلو. عاد داك الساعة انت دفني. انا ندفنو. mais شنو هو؟ بابا بقى معاك حتى الاول وكمل معاك حتى الموت، هذا راه c'est كمل معايا impossible. حتى الموت، يا باغي نموت. الله ينجيك، زعما يبقى معاك حتى الموت، ويلي الله ينجيك. قلت لنا راه بغيت ما بقيتش بغيت باباك، بغيت نبدل. ايوا باش ها؟ ما كي باقا صغيرة راه كبرتي. ماني ويلي كبرت 40 سنة باقا ندردق. ويلي. نوضي نوضي. يا صاحبي. اهانه هادي. لا لا. انا ما بقيتش بغيت باباك، من حقي ما بقيتش بغيتك. ها انا كان قدام العالم. ما يتهدى. انا ما بقيتش بغيتو. ما يتهدى. لا ما بقيتش بغيتو، وحيدي ما بقيتش بغيتو. ما يتهدني. ما بقيتش بغيتو. انا باغا شي واحد jeune، باغا نجدد. مشاكل. راه الطبيب قال لي خاصك ديري التجديد. الطبيب باغيك. آو. جات الخبز. الطبيب اللي باغيني. دكتور احترامات. قال لي قالت والله انا ما قلت شي حاجة دكتور في هاد والله. هادي بغات تشري مع الطبيب. تخلي راجلك. لا عيب عيب. لا لا. دابا حنا العيالات نتسناو حتى يقول لك الراجل انا ما بقيتش كنبغيك. علاش بزاف الرجال ياك تيقولوا لعيالاتهم ما بقيناش بغيت. بغيت انا تمنيت واحد الفئة ديال النساء تقول حنا ما بقيناش كنبغيوكم كرجال. علاش ديما الرجال ما تيبقاوش يبغيو العيالات حتى كيملوا منهم؟ انا كنقولها من هذا المنبر، انا ما بقيتش كنبغيك، ما بقيتش نحمل فيك الشعرة. والله يعاوننا ويعاونك. الله يقاس القاس حويلي ولا. وبغينا نفكوا الجرة بالايات احسن. غنقول لك من هنا ما غندابس معاك، ما نتصادع معاك، ما ندخلك محكمة، ما ندير لك حتى حاجة. الحاجة الوحيدة راك عارفها شنو هي دعاء؟ ما بقيتش بغيتك. لا. داك الشيء بقى طالع عند المحامي وجاي يعطيه ليا كاش. فلوس. money money money. شوف كنطلب الا منه بغيتيها تبرا زعما مخليها. 100 مليون. ما شوف، شوف، لا دي ولادك، تبغيش. دي كل شيء. فهمتي؟ انا كنقول لك دابا من انت هنا. خليتيها وهي مريضه. وكنت خلاني. تشوف الا الفلوس جاوها غتولي صحيحه. الا الفلوس جاوها غيولي الظهر مستقيم، غيولي الراس مقاد، غيولي العظام تجددوا. مقادين. داروا التجديد. ارجع نتمشى عادي. عادي. والتريني والتريني. هادشي بسبب الفلوس. إن شاء بسبب الله الفلوس الفلوس. يكون ان شاء الله. يعني خاصك تعطينا الفلوس. عطيتهم لينا ست كلمة. أيوا، تزوج ضربك بك. الضوء. أيوا، علاش ونديروا غتزوج ليه؟ بك؟ زدك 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 زدك. هي علاش غتزوج بك؟ على ود الفلوس. على ود الفلوس. الفلوس. ما عندك فلوس اش غنديروا ليه؟ الباب الحباب. الباب الحباب. هي قالتها بنتك. ها هي هذا الفيديو غنديه حتى للمحكمة. ويلي واش با؟ لا لا. هذا راجل آخر. ياك راجل آخر اللي قلتي غتزوجي. ها؟ هذا راجل آخر. لا باك. اسمح لي هذا اللي من باغا. كنلوفي كباك راه مطلعين عليك. لا لا بابا، I love you. انا ما بقيتش كنبغي. واش تي بغيتي؟ لا، درت واش جديد. ما تنبغيش باك. اويلي اويلي. شي c'est pas grave. ولا تنبغي c'est pas grave، c'est possible. على ملك هذا كنهضر على بوك. ويلي صحاب لي غادي تجدد بشي شخص اخر. لا انا باغا نتزوج، باغا نجدد. باك طلع ليا في راسي. من حقي الكاميرا. حنا طلع لنا في راسنا. ياك بعدا. وعندي 40 سنة وباقي تبارك الله. jeune. ما نرجع باقي jeune وباقي صغيرة وباقي نلبس وباقي نخرج وباقي نولد وباقي ندير بزاف د الحوايج. صافي انا باغا نبدل. ايوا الاخوان تهلاو في راسكم وبالسلامه عليكم. حنا ضاحكين وهاضرين الحمد لله. الله يجازيكم والله يكثر خيركم وبالسلامه عليكم وتهلاو في راسكم. وتابعوا نخلقوا شي موضوع نهضروا فاش ما جاو صافي. وهذا ما كان. واللي بغى يتفرج فينا الله يجازيه، واللي ما بغى يتفرج فينا الله يجازيه. وتابعونا وديرنا like وسميتو abonner. abonner. يلا قطع دعاء. بالسلامة عليكم. تشاو. bye.